يروى أن الإمام أبا حنيفة مر في طريق فرأى رجلا يسرق تفاحة ويتصدق بها، فسأله: لم سرقتها؟ ظننتك جائعا. فقال: لا يا هذا، وهو لا يعرف أبا حنيفة، أنا أتاجر مع ربي. كيف ذلك؟ سأله الإمام، فأجاب: سرقتها فكتبت علي سيئة واحدة، تصدقت بها فكتبت لي 10 حسنات، إذن ربحت 9 حسنات. أم إنك لا تجيد الحساب؟ فقال له أبو حنيفة: أنت سرقت تفاحة فكتبت عليك سيئة واحدة، تصدقت بها فلم يقبلها الله منك، لأن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، فبقيت عليك سيئة واحدة إن كنت تجيد الحساب.